السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عدنا والعود أحمد. بعد طول الغياب رجعنا معكم برنامج الجميل والشيق تيمومي تيفي مع الأخ الحبيب والفنان المهدي توقميلة، والآن ضيف الحلقة فرعون. ومع طول غياب جينا اليوم باش ندويو على هاد الاسعار ديال العيد الاضحى. بعض الزملاء قالوا لي شحال هادي ما بقيتش درتي لنا شي حاجة، وبغينا نشوفوا هاد الناس ديال العيد. وما جاو مع الناس المضرورين، كاين الاخ المهدي، الاخ الحبيب، والاخ فرعون، كلشي مضرور. ونعطيو الكلمة للاخ الحبيب بغا يقول شي كلمة في حق هادشي هذا. السلام عليكم. كنبغي نشكر خويا تيمومي على هذا الغياب الطويل والعودة من جديد عاوتاني شي تيمومي تيفي. اخويا انا بغيت ندوي على هاد الاسعار اللي ديال الخروف ديال العيد. هادشي راه بزاف، وحاولي ولا دير ثمن، راه هادشي راه اللهم ان هذا منكر. واش حاولي كتجي تسول كتقول خويا بشحال هاد الحولي، كيقول لك 160000 180000. اللهم ان هذا منكر. واش المغربي عارفين في الاستطاعة ديالو بانه يخلص ديك 160000 180000، وخروفه دابا كنتي تسول كيقول لك 50000، وفي العمر خروفه دارت 50000. راه خروفه كنعقل عليها 12000 40000 فرنك، كطلع طلعات خروفه مليحة ومدكوكه وديال تعمار العين كتوصل كاع 1000 درهم، خروفه مكلكله. ولكن ما كاينش. كتشوف دابا كتسول العلف غالي، العلف غالي، العلف غالي. راه بحالكم نتوما كديروا بحال هكا للدرويش والمسكين، راه ربي كيحبسها من عنده، راه ربي كيحبسها من عنده. كيبين لكم بان الجفاف، نتوما كتقولوا لا العلف غالي الجفاف هذا، راه ربي غيعطيكم الجفاف عاوتاني. اسمح لي اخ حبيبي الا قاطعت. بعد الانباء كتقول لك الحولي وصل لمليون و30 الف ريال. والله اسمع، 1,030,000 ريال. انا وحق الله وحق من بعث محمد وحق الله الا كنت كنمشي مع با للسوق كنا كناخذوا الضروبه من خدنا من ثلاث الولاد من خميس الكاره، كنمشيو كناخذها ما كنفوتوش فيها 126000 ريال. ضروبه ثنيه 126000 ريال حتى 160000 ريال ضروبه، وكتاكل فيها درب ياكل ويشرب ويشرب الخير. ودابا وليت كتمشي دابا خريف ما تعطي فيه حتى 1000 درهم، كيقول لك 70000. اللهم انا هذا منكر. ماشي حشومه. شومه كايسوا على الدرويش. كايسوا ونزيدكم عاوتاني واحد النوطه، دوك صحاب الفلوغات كيمشيو للسواق يجمعوا راسهم شوية، يجمعوا راسهم شوية، ما يبقاوش يزعتوا على من الاثمنه. واش الشناق عروبي شناق يقول لك واحد الثمن وانت كتبقى تمشي معاه، كتعيش معاه في الموجه. ما تعيش معاه في الموجه، قطع ديال مو داك الفلوغ انايا اللي غنخلع فيه واحد مسكين، والمشي يقول لي وتبارك الله زين كيكبر العروبية الشان باش كيقتلوا الدرويش. بنادم يتقى الله ويرجع نفسه شوية، كبر العروبي الشان باش يصور معاه داك المقطع باش يطلع القناة، باش يطلع القناة ديالو. مسكين كيتشوف. ملي قال لك كتحاولي 160000 قول لي شريف واحد حاولي انا ما كيديرش 160000. واحد الدرويش حدايا دابا راه مشاكل عائلية، مشاكل في الدار، راه جاي اليوم باغي يتفرقع، جاي باغي يقول كلشي، جاي باغي يدوي. دوي اخويا على حقك، وصل الرسالة، وصل الرسالة. واخا حنا كنعرفين غنوصلوا الرسالة والناس مسؤولين وغيتسوق لينا حتى حد، واخا تعيا ما تبقاش تغوت في هاد البلاد ما كاينش اللي غيشوفك، ولكن حنا كنبغيو نوانسوا الدرويش. المهم الدرويش نقول حنا راه معاك، راه ما فايتينكش، حنا راه مع بعضياتنا. الدرويش كيعيش مع الدرويش. واخويا اش كتقول على هاد الشيء هذا اخويا المهدي ديال الحول؟ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، تحياتي لتيمومي هاو. الله يحفظك خويا. وكان كنادي هاد الاسعار هادو، هاد الاسعار هادو راه بزاف عيقوا عندنا بزاف، قسما بالله تعالى. واش موش صغير، موش صغير، ومشي الصغير عباد الله صغير يقول لك 160000 170000، راه عيقوا عندنا بزاف. ولكن باش سكتونا بعد 10000 ريال الشهر، 10000 ريال الشهر، اشنو عدي لينا حنا 10000 ريال الشهر؟ شديتيها ما عندهم. ما شدينا والو. وعلاش 10000 سكتونا؟ ولا سكتونا عباد الله، ما سكتونيش انا. وانت درويش. انا ما عطينا والو. ياك انت كاري. انا كاري، ما عندك وليدات. 24000 ريال باش كاري. وخدامه في السويقه. وخدامه في السواق كنقي الحوت. ودوي على راسك. حتى حاجة ما داروا لينا والو. 10000. ما حتى حاجة ما عطاوها لينا. سكتونا. وسكتوا عباد الله. ولكن انا ماشي مع هذوك، فهمتيني؟ كاين الشفاره، الشفاره كاينين، ولكن سكتونا ب 10000 ريال. ماشي انا سكتونا، سكتوا عباد الله، حيت عباد الله. ما بغاش يدويو. علاش؟ سكتوهم بارتما كريدي، مرة كريدي، كلشي كريدي، حاوليتي كريدي وبزاف، وعيقوا علينا بزاف وتكاسوا علينا شوية وكلشي كريدي. وانا واقف معاك، انا كريدي، انا كريدي، فهمتيني مستحيل راسي انا كريدي وبزاف عيقوا علينا بزاف. وحاولي تمشي ومشي دابا رحبت ديال الحواله وكتسمع ب 70000. اخوان، بغيت نقول لكم واحد النوطه، راه الاكسجين تا هو غيولي بالفلوس ومبقى والو. غتشوفوها دابا واحد الارض كاينه في الشينوا كيتباعوا قريعات ب 4000 ريال ديال الاكسجين النقي. شوية غتولي تشد من الاكسجين بالفلوس. كنقول لك واش كيبيع الاكسجين دابا حاليا؟ الاكسجين ولا كيتباع. انا غنديرها لكم في بالكم وسولوا عليها. اش كتقول؟ وعيقوا علينا بزاف، عيقوا علينا بزاف، هادشي اللي عيقوا علينا بزاف وبزاف عيقوا علينا. بحال دابا مسكين الدرويش هذا، اما في حاله مشى صاحبي وبغيتو تقتلوه. خذ اخا هضره خا الفرعون، قول لي واخا اش قاريت انت. واش مشيت تشوف حاولي تيقول لك تاكد المش، يقول لك مليون، مليون ونص. تا خويا اش تشري فيه؟ باش هذيك 500 درهم قالوا وعندك جوج بوطات، اللي كان عندك جوج بوطات ما تاخدهاش. وبقى يقول لك هكا خويا اش ناكلو؟ وترى فرنسا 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 زادت 4 ريال، والحليب زاد فيه 4 ريال، وداك بدا كيخويو وفي الشوارع، وتنقصوا 4 ريال، نقصوها. والمغرب ديالنا افراد 300 ريال، 400 ريال كتزاد، ما كيدويش، وبنادم سر ونيت سرو. هي normalement بكلام الحق اخويا. اللهم هذا منكر، اللهم هذا منكر. كنشوف انا فيما كيتزادوا الاسعار في البلاد، الدرويش ما كاينش اللي à part، ما كاينش اللي يدوي. عاد ما كيبداو هذيك الحاجة كيولي عليها الطلب. ايوا الطلب اللي كياخذها وكيشريها. ولا زادت فيها 1000 فرانك، دابا ولا بنادم كياخذها. دابا راه عندنا حنا علاش ما يرجعش بنادم ياخذ الفاخر؟ حنا نخليو لهم داك ال stock ديال دابا نزيدك واحد النوطه، دابا نزيدك واحد النوطه. دابا الناس هادو كيسحبوا المغاربة مكلخين، هما المغاربة راه اذكى شعب في العالم هو المغرب. دابا حتى البوطه زدتي فيها 1000 فرانك ياك، وحدين اخرين مشاو كيعبروا البوطه، شدوا البوطه خاوية عبروها قبل ما تزاد هذا الفرانك، شدوا البوطه عبروها وخلاو العبار ديالها. لقاو دابا شنو؟ تزدتي 1000 فرانك ونقصتي للناس في الغاز. مشاو عبروا البوطه خاوية وعبروها عامره، لقاو شحال كتكون؟ 24 كيلو شي حاجة كتكون في الخاوي، 11 كيلو شي حاجه، ولقاو ديك 11 كيلو ناقصه شي حاجة ما كايناش. وفي العمارة هذيك 14 14 24 كيلو شي حاجه، ديك 24 كيلو شي حاجة ما كايناش، كاينه 23 كيلو وشي حاجه. وشنو هو هذا الشيء هذا؟ وبزاف. دابا المسكين اسمح لي. والله يبقى ياكل شي حاجة بالله. اسمح لي الا قاطعتك اخويا المهدي. دابا كنلقى الحوت. دابا انت قبيلة قبل ما نبداو هذا البرنامج وهذا الشيء هذا، وانا شحال هادي بعثت من هذا الشيء ديال البرامج وهذا الشيء، ولكن فاش الدرويش جيتي عندي قبيلة قلت لي والدرويش محقور، محقور قلت لي انا ما غناخذش الحولي هاد ما ناخذوش، والله ما ناخذو بالله. علاش ما ناخذوش؟ علاش؟ علاش؟ ما ناخذوش. علاش ما كلشي غالي. الحمد لله. البوطه غالية، كلشي غالي، حليب غالي، كلشي غالي، بزاف على حالنا بزاف. حنا ولا بالسوق بزاف. خدامين والو، واش بنادم العائلة تشتري لهم الحواله؟ كيفاش ما عندي الفلوس؟ هو جيبو خاوي. اش هذيك الافراك اللي تيربح تديها لمو ولا بزاف. وهذيك البوطه دابا زادت فيها افران، وراه شوف 5 دارون عنده، 5 دارون باش يدير وليداتو، خلوه 40 درهم قاد احسن لكم. 40 درهم. ولا بزاف، و40 درهم بزاف كما قلت يا تيمومي. 40 درهم. ومن حقك. عرفتي علاش؟ حيت انا بزاف. كنشوف المواطن دابا بحال هذا، هو اصلا نهار كامل كيبقى خدام، كيتصور 30 درهم. 30 درهم. اش غيجيب بها les couches لولدو؟ واش غيقرب بها ولدو؟ دابا انا حلو معايا هاد 30 درهم. قسما بالله انت اليوم ما خدمتش. وانا دابا انا نحلوها حنايا، 30 درهم هذيك اللي كتصور نتايا، واش غادي تقري لك ولدك؟ واش غتشري لا ليه والو، les couches؟ والو. واش غتشري ليه الحليب؟ لا والو. واش غتصير على المراة؟ والو. واش غتصير على راسك؟ قسما واش تمشي بالله. المراة بها الحمام؟ واش تمشي انت للحمام؟ باش غتحسن انت؟ باش المراة غتصيب وتشري لها الحوايج؟ خويا انا راه ما قسما بالله انت اليوم ما خدمتش. خدامه اليوم. اش بيه؟ الله جي، اجي تشوف اخويا، شوف. شوف. هادشي اللي نهار بيع كامل اليوم. واش بيه؟ اش تشريك حولي هادي، هادي تشريك حولي هادي العطريه، تيضحك علينا بنادم. اجي يا اختي. حشومه الدري ما ياكلش بولفاف، حشومه والله حتى حشومه بالله. الدري ما ياكلش بولفاف، وعام كامل كيتسنى في بولفاف، تجيو نتوما تطلعوا عليه بولفاف. انت كي درتو ليها؟ والله ما ان هذا منكر، باغي ياكل بولفاف. قسما بالله حتى اليوم ما خدمتش، قسما بالله وربي شاهد عليا، 30 درهم صورت اليوم. في التنقية قسما بالله. خبزه وشوية زادوا فيها 4 ريال، خبزه اللي ديال كيك الخيط زادوا فيها 4 ريال. شومه. وحشومه. شو الدري ما ياكلش الخبز، اللهم ان هذا منكر. القانون ولا ب 50 ريال ولا 5 درهم ولا جبتو عباد الله ب 10000 وغادي بنادم يستنبطوا من التحت، حشومه هادشي كاع. الضو زادوا اللهم فيه. هادي منكر. الماكلة اللهم زادوا هذا فيها. منكر بالله. لا خويا الزيت تا هو باش طيب. تخرنا بزاف، حنا مجوجين وتخرنا. المواد الغذائية تخرنا السيد بزاف. هذاك ملي غتوفروها ليه هو محتاج المواد الغذائيه. البطاطا وصلت دابا 100 ريال، باش ناخذوها؟ وغيبقى غير ينفجر شي نهار. ناخذوها يلا شوف. حشومه والله من هذا ما منكر. عطيتها وصلت 1000 فرانك، اللهم هذا منكر. بطاطا وصلت 240 كتقدم في واحد اللحظة. كتقدم. وانا كنتخدى يوميا. وتخرت. قول لنا الاسعار أخويا. وتخرت. بطاطا 240. حشومة. ما عطيتها 240. حشومة. ها. حشومة. سلاوي هذاك المعدو سلاوي كاع ها 140 ريال. حشومه والله من ها هذا منكر. وكلشي ديالنا حنايا، الزرعه كاملة ديالنا والغلاوات عباد الله. هذا مربي كنجيب لهم ميكله وما بقيناش كاع كنجيبوها ليه، ولفين نجيبو ال pâtes غناخذوه ليه ب 160 ولا ب 1000 فرنك. اللهم هذا منكر. بزاف. اللهم هذا منكر. اللهم هذا منكر. بزاف. شوف. طيب بزاف. خويا المهدي اش كتقول على هذا الشيء هذا؟ واش نقول لك، بنادم ما كيدويش. وبعد الفاصل سوف نواصل. عدنا بعد الفاصل في غلاء الأسعار وأكباش العيد، والآن في الكلمة الأخيرة غنمشيو عند أخ حميمو، بغا يقول الكلمة الأخيرة، بغا يقول الدرويش، بغا يوصل الرسالة ديالو. خويا الدرويش اللي ما عندوش يدعي، اللي خدا ليه حقه يدعي فيه من الله. كلامك معقول اخويا حميمو، شي ولا حاجة أخرى؟ الحقرة هذه اخويا. vrai شافق معك. حنا محقورين في هذا المغرب خويا، حنا خلينا من الله. أخ الحبيب الكلمة الأخيرة. واش غنقول لك اخويا، متفق معاك اخا تيمومي. حاجة وحده اللي غنقول لهم، والله يغلبنا عليهم والله ياخذ فيهم الحق والله يدير شي تاود الخير للدرويش ويا ربي يصاوب من يا العالم. ربي امين. خويا المهدي الكلمة الأخيرة اللي توجه للناس. الكلمة الاخيرة عندي هو تكيسو على المسكين، المسكين راه مضرور بزاف، كاين اللي كاري مسكين وما عندوش. لا اله الا الله محمد رسول الله. مول الاولاد مسكين هو اللي مأزم، مول الاولاد مسكين هو اللي مأزم، هو اللي واكل العصا. حاسبها الله سبحانه وتعالى، حتى واحد ما حاسب من خاطر الله. خويا اش دير وبا اش توكلهم 60 ريال، 60 تشري بها خبزه خويا منهم الله. حشومة الدري ما ياكلش بولفاف. وفي هاد الاثناء كنهيو البرنامج تيمومي تيفي.